هذه الكلمة ذكرتني بقصة من كتاب يحكى أن لأدهم الشرقاوي. سأشاركها معكم في هذا الفيديو، وأتمنى أن تنال إعجابكم. ولنكمل الفيديو. يحكى أن طبيبا أراد الله أن يجري على يده شفاء الناس،
فعلمه ما لا تعلمه المدارس، وشرح له صدره وقلبه، فكان يصنع الأدوية ويضعها في قوارير، ويضع القوارير على رفوف حيث يستقبل مرضاه. وقد زاده الله تكريما أن المريض كان إذا دخل عليه اهتزت على الفور زجاجة من زجاجات الدواء، فعرف الطبيب علاج المريض قبل أن ينبس ببنت شفة. ذاع صيت الطبيب، وقصده الناس من كل حدب وصوب، فمن كان قريبا آتاه مشيا، ومن كان بعيدا حمل زاده ووجعه وارتحل إليه. وبقي على هذه الحال فترة من الزمن، كلما دخل مريض اهتزت قارورة دواء. وحدث ذات يوم أن مريض يشكو ألما في جسمه، واصفرارا في وجهه، وانخفاضا في وزنه. عاينه الطبيب ونظر إلى الرف، ولكن الزجاجات كلها بقيت هادئة على حالها لا تتحرك ولا تهتز. فقال الطبيب: دواؤك ليس عندي. خرج المريض من عند الطبيب موقنا بالهلاك، فالطبيب الماهر الذي يعطي الدواء الشافي عند أو المعاينة عجز أن يعطيه دواءه. عزم الرجل أن يرتحل ليموت في البرية بعيدا عن أهله، فلا يريد أن يفجع أحدا فيه. مشى الرجل في البرية ومشى، إلا أن أنهكه التعب، وبلغ منه الجوع والعطش أقصاه، فاسند ظهره إلى جذع شجرة هارمة وأخذ ينتظر الوقت المحتوم. وبينما هو على هذه الحال إذا مر راع يسوق قطيعه أمامه، فنظر إليه ورق له قلبه، وقال في نفسه أن الجوع قد بلغ من هذا المسكين مبلغا. أخذ شاه كبيرة الضرع وأراد أن يحلب له ويسقيه، ولكنه لم يجد معه وعاء، ونظر يمنة ويسرة، فرأى هيكلا عظميا لإنسان كان قد أدركه الموت في ذلك المكان، وأخذ الراعي الجمجمة وحلب بها حتى امتلأت ووضعها أمامه، ومضى في طريقه. أراد الرجل أن يمد يده ليشرب، ولكن أفعى خرجت من بين الصخور وسبقته إلى الحليب، وشربته كله، فأمسك حجرا يريد أن يضربها، ففزعت وقاءت كل ما شربته من الحليب في الجمجمة من جديد. نظر الرجل إلى الحليب وقد اختلط بالسم، فقال في نفسه: إني ميت لا محالة، وإن الموت على شبع أرحم من الموت على جوع، فشربه حتى آخره واغمض عينيه وانتظر خروج الروح. وكم كانت دهشته عظيمة حين فتح عينه ليجد أنه نام الليل بطوله، وأنه لم يعد يحس بالوهن والألم الذي كان يحس به، فأخذ يقرص نفسه ليتأكد أنه ليس في حلم. ولما ذهب عنه الذهول قام ومشى حتى وصل إلى غدير ماء فشرب منه، ثم نظر إلى انعكاس وجهه على مرآة الماء، فلاحظ أن لون وجهه لم يعد أصفر كما كان، وقفل راجعا إلى الطبيب، ولما وصل إليه قال له بصوته ملأه العتب: كيف قلت أن لا دواء لي؟ قال له الطبيب: لم أقل لا دواء لك، إنما قلت دواؤك ليس عندي. فإن دواءك أن تشرب لبن شاة بكر ممزوج بسم أفعى بكر في جمجمة فتاة بكر، ومن أين أحضر لك هذه الأشياء؟ اخبرني كيف أحضرت دواءك. قص الرجل على الطبيب قصته، فاندهش الطبيب فقال للرجل: إن ما يعجز عنه طبيب الأرض لا يعجز عنه طبيب السماء، فسبحان من بيده ملكوت كل شيء. ومن هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن يعجبكم، وإذا أعجبكم لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد من قناتي، وترك بصمتكم المميزة في التعليقات. شكرا لكم على المشاهدة.